عندنا سؤال مهم يا رأفت النهارده، انا عايز افتح محل لانجري. السؤال ده سألنا كتير جدا، يا ترى ابدا بايه واعمل ايه والتفاصيل ايه؟ 5 حاجات، المعادلة بتتحقق في 5 حاجات، هي 5 حاجات لازم تعتمد عليها. لسه اولا واخيرا، لسه اولا واخيرا، ما عندوش قطعه لسه، ما فيش بيت في مصر ما شافش قبل كده حلاوة وجوده وخامات منتجات لاسو. عشان كده في شركة رأفت صيام فرع المحلة الكبرى ادينا لها اهتمام يليق بيها، طبعا جوده خامتها، وان انا اعتمد عليها كمبيعيا، وان انا اقدمها للمستهلك النهائي من خلال تجار التجزئة. يبقى لازم المنتج ده يكون له صدى كبير ويحقق ربح كويس بالنسبة لتجار التجزئة. وده كان اول حاجة، رقم 1 منتجات لاسو، منتجات الستانات، الستانات بانواعها، بيجامه ستان، روب ستان، قميص ستان، كاش ستان، طقم قطعتين ستان، كل ده موجود في شركة رأفت صيام فرع المحلة الكبرى. هتلاقيه موجود بتشكيل كامل بستايلات مختلفة، سواء طويل أو قصير أو روب سادة أو روب قصير طويل. روب قصير طويل؟ طب إيه ده؟ روب قصير طويل، يعني تنوع الروب من القصير والطويل. أنا اخترعت. الستانات مهما كانت هتبقى في رأفت صيام مختلفة. ليه؟ لأن إحنا بنستخدم ستان إلوة. ستان إلوة ده أحسن خامة ستان موجودة في السوق، بتديلك ستايلات مختلفة. دي حاجة قطعتين طبعا بالمقاسات بتاعتها. عندك مثلا الشراء قميص القصير بدرجاته بألوانه بمقاساته. احنا بنتميز بالسعر القليل. السعر القليل ده عندنا بيبتدي من 36 جنيه، هخليك تشتغل معايا من 36 جنيه. اظن الرقم معلش ما فيهوش، يعني مفيش في كلام، مفيش في كلام. 36 جنيه، 36 جنيه تقدر تشتغل معانا بالقطعة في شركة رأفت صيام. قسم اللانجيري عندنا مكون من دورين، طبعا ده لاهميته لتنوع المنتجات اللي فيه، واخد بالك. وعندنا برضو تشكيل محترم يليق بعملائنا، تقدر تشتغل من خلاله بجميع المصانع بجميع انماط تقديم المنتجات، لان عندك package جميلة جدا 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 يقدر اي محل يعرضها عنده وهتجيب له ربح كويس جدا من الخامة وال finish والتلبيس بتاعها وتعدد الالوان. عندك برضو مصانع زي دي كده بمختلف المستويات، قطعتين، قميص طويل، قميص قصير، وعندك طقم 3 قطع. جميع التفاصيل والستايلات هتلاقيها موجودة في شركة رأفت صيام من اول 36 جنيه. عندك حاجة زي كده، عندك حاجة زي كده، مش هوريك صوره بس تعالى نبص ونفتح على الواقع. اللحظات الجميلة دي، المنتج على الطبيعة، لو ايه وجوه العلبة وجواها كيس كمان، يعني تفاصيل تفاصيل عالي، بنقدم منتج حقيقي. ما شاء الله ما شاء الله. فستان مع تقفيله مع الفيونكه، اهتم بالتفاصيل، التفاصيل التفاصيل هتلاقيها في شركة رأفت صيام. اي عروسه طبعا هتبص على منتج زي ده بالوانه المختلفة بالستان بتاعه الجميل اللمع فيه، طبعا اول ما تشوف حاجة زي دي في محلك طبعا هتجري وراه اكيد. طبعا زي دوت برضه مقاسات عادية، مقاسات خاصة، بيوصل ل 5 و6 X و7 X وساعات 8 X كمان. عندك مصنع زي مصانع زي دارين بتعمل قميص طويل، قميص قصير، بيجامه، بيجامه 3 قطع مش قطعتين على الروب. كل ده واكتر موجود في شركة رأفت صيام. عندك برضه تشكيل مختلف، شيفونات، تل، زبدة، ومختلف الخامات والاصناف. اتفرج على التشكيل ده، تشكيل عروسه. انت كده بتخاطب فئة العروسة، الفئة اللي هتجيب لك فلوس من الاخر. مصنع زي لوليتا، باكجات جميلة جدا. ونفتح واحدة منهم. ده ايه ده؟ حلويات هديه ما شاء الله، هديه. ده طويل، ده style تاني معاه القميص بتاعه طويل برضه مميز، طبعا بالوانه وستايلات مختلفة، نقدر نختار منها اللي احنا عايزينه. مصانع مختلفة معاك، هتطلعك من 36 جنيه لغاية فوق. تعال اوريك فوق بقى عامل ازاي. اوه، عندك مصانع زي لونا، مصنع لونا بيقدم package محترمه جدا، من اول التقفيل، من اول اللزقه اللي بتلزقها كده وتفتحها مع الصورة بتاعتها، صورتها كده. تعالى نفتح بقى ايه جوبيرة حاجة محترمه، مصنع ستان علي علي علي. جميع اصناف اللانجيري هتلاقيها موجودة، تنك كوري طويل قصير، عندك حاجات زي دي كده 4 قطع في علبة، خامة ستان محترمه بجميع الالوان، جميع التلبيس. وبيجامه العريس عندنا برضو موجودة، بيجامه العريس ابو عوف موجود. طبعا العروسة تخش تجيب كل حاجتها وتجيب الهدية بتاعت العريس كمان. عندك ماركة عوف، افخم انواع الستانات، عندك جميع قمصان الابواب ديت اللي انا بقول لك عليها، عدد القطع بتاعها معاها الاكسسوار بتاعها كمان. يعني انا اوريك حاجة زي كده، دي طابع جمالي ولمسه جميلة جميلة جدا. عدد القطع قدام حضرتك اهو، ما شاء الله. يقدر الزبون يبيع للمستهلك، يعني ده عندك طقم 8 قطع باختلاف موديلاته باختلاف الوانه، كل ده موجود في شركة رأفت صيام. عندك برضو علب زي دي، عندك قمصان بنهتم بالمقاسات الخاصة موجودة، big size، big size اساسي طبعا، موجودة لغاية 7 X و8 X موجود، ويلبس لغاية 150 كيلو. كل ده موجود في شركة رأفت صيام. عندك برضو بالنسبة للستانات هوري لك تشكيل محترم هنا في شركة رأفت صيام. طبعا الالوان والخامات والتلبيس بتاعها المظبوط، لا في دفوهات، ال finish بتاعها مظبوط، كل ده موجود في شركة رأفت صيام. ده برضو نمط مختلف من نظام قمصان النوم اللانجيري. طبعا اللي بره الصورة هو اللي جوه بنفس الجودة، يعني مش فوتوشوب بقى وحاجات من دي، يعني القطع الاصلية بمصانعها بتفاصيلها موجودة هنا، هي اللي قسم اللانجيري غير قابله. طب انا هقطع بس كلامك في النص وافكر الناس اللي بيشوفونا دلوقتي، لو انت اول مرة تشوفنا ما تنساش تعمل لنا like لل page بتاعتنا، لو بتشوفنا على اليوتيوب اعمل لنا subscribe، وكمان اعمل like للفيديو ده. وعنواننا هنا في فرع المحلة الكبرى، موجودين فين؟ شارع المعهد الديني بجوار اسم ثالث امام مسجد الكناسي، شركة رأفت صيام. وال collection هنا كمان مش بس لانجري بس، احنا عندنا collection كامل اطفال وبيتي ورجالي، وكمان داخلي و make up و cosmetics، كل ده موجود في شركة رأفت صيام. يعني كل الفئات السعرية موجودة، مش شعبي، ما بنشتغلش في الشعب، تمام، نشتغل في الحاجة اللي تدي لك تقييم كويس عند العميل النهائي بتاعك، اللي تدي له حاجة يشكرك عليها ويفضل معاك تاني وتالت ورابع وخامس، حد يدي لك تقييم كويس بالنسبة للناس اللي يعرفها، تفضل متمسك بيه وهو يفضل متمسك بيه. عندك مصانع زي البسيط، مصانع مختلفة كده كتيرة، 3 ام لانجيري، عندك الاخلاص، عندك الاصيل، عندك مارفي، عندك مصانع لا حصر لها. في حاجة كمان انت قلت لي عليها، ان في هنا بدل الرأس، وده مهمة في كل المحلات لان مفيش عروسه ما بتحتاجهاش. موجود، تعال نتفرج عليها. تعال. بص يا باشمهندس، عندنا تشكيل مختلف من بدل الرأس، طبعا بالاكسسوار بتاعها، بالعصايه، بالكلام ده، كل ده موجود من مصنع زي رانديفو، اشكال والوان مختلفة زي ما انت شايف كده، مفيش نمط زي التاني، مفيش نمط فيهم زي التاني، وكله بيواكب الموضة بتاعت السنة دي. ما شاء الله ما شاء الله، وده فعلا مميز جدا. واحنا كده جاوبنا على السؤال الاساسي، انا عايز افتح محل لانجري، وان شاء الله استنونا في فيديوهات تفصيلية كمان من قسم اللانجري، لان قسم اللانجري زي ما رأفت قال من اهم الاقسام في رأفت صيام، عشان كده وفرنا له ايه، دورين كاملين في الفرع الجديد، فرعنا في المحلة. ناس كتير هتسال نفسها طب انا ابتدي ازاي في اللانجري او اشكل ازاي؟ هقول لك قسم اللانجري ب 5000 جنيه اعبي لك شكارتين. ما شاء الله، 5000 جنيه بس تفرش محل ومحلين كمان باللانجري. يا ما شاء الله ما شاء الله، يعني انت ما تقلقش، يعني انت بس تخصصنا، يعني انت نقدر نفيدكم فيه بقوة شديدة. احلى رأفت في الدنيا، وان شاء الله استنونا في سؤال جديد مع رأفت هيجاوبنا عليه، واستنونا ان شاء الله.